زلزال باسطنبول يا جماعة، زلزال، والعالم كلها نزلت على الشوارع وهزت فينا الأرض هز يا لطيف. ادعونا يا جماعة، ادعونا والله كتير ميتين رعبة. طلعت من البيت واخدت اولادي وميت كتير كتير رعبة. هزت الأرض فينا، كنت قاعدة على الديوانة ومشيت فيني الأغراض كلها، مشيت بالبيت. كتير قوته عالية الزلزال. دعونا يا جماعة، دعونا، الله يحمينا ويحمي أولادكم. كتبولي بالتعليقات، كتبولي بالتعليقات يا جماعة، حسيتوا بالزلزال ولا لا؟ من وين كمان حسيتوا؟ وسكان اسطنبول طمنونا عنكم، إن شاء الله كلكم وضعكم بخير. الله يحمي الجميع يا رب.